كان اول حلم بتاع نورة نورة ان هي مخطوبة، وحلمت ان انها هي تخلف. بتشوف ابنها. بتشوف ابنها بصي وحلوة قوي. هقول لك على حاجه، البنت الانسه لما تشوف نفسها حامل وبتولد ده وحش في حقها خالص، معناه شويه مشاكل حتى تجيلها يعني، وخصوصا ما يكون الحمل ده ولد. كل ما زاد جمال الولد كل ما زادت فداحه المشكله والكارثه يعني، فمش حلو. اتفيلي على يسارك 3 مرات واستعيذي بالله من شر الرؤيه دي. دي الرؤيه الاولى.